بسم الله الرحمن الرحيم. اخوتي المغاربة خارج الوطن وداخل الوطن، والناس اللي في الحدود من طنجه للقويره، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ مبروك عواشركم، والحمد لله والشكر لله. امطار الخير اللي نزلات علينا، نزلات بالخيرات، نزلات يعمروا السدود، نزلات حيت كنا ديما نقولوا حنا هاد الشيء راه ما بقاش، ولكن هو كاين الشتا وكاين الخير. والفلاحه تنقول لهم مبروك عليكم، تقدر اي حاجة، راه الارض رطابت وتقدر كل شيء يكون زوين، الخضرة والغلة. كنتو خايفين ودابا الحمد لله وشكروه، قولوا الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. والله يخلي امير المؤمنين ملكنا، الله ينصرو امير المؤمنين، الله يخليه لينا. وقولوا راه دعيو مع اي واحد، دعيو مع اي الفلاح، حنا كندعيو معكم الفلاح، مش كناكلو ونسكتو، كندعيو معاكم وكل شيء ان شاء الله غيكون الغلة وغادي يجي الخيرات عمر السدود من طنجه للكويره ان شاء الله، ديما تنقولها. والحمد لله فانتو المدن كاملة، الخارج المدن كل الفلاحة ولات تتبان نواره، كتبان داكشي زوين، والخضره والغلة، ولينا تفاجئنا والحمد لله. تنقول لكم سيدنا الله ينصرو، والحمد لله امير المؤمنين راه دار سياسة زوينة، حتى الفلاحة الصغار كلشي استافد، كلشي عنده الاستفادة، على الفلاح الكبير ولا الصغير. وحنا غاديين في المسيرة ديالنا وتابعين سيدنا الله ينصرو، وتابعين الله سبحانه الله هو. وراه ما تخافوش، راه درتو النية والفلاحه درتو مع النية، راه الخضرة غادا تجي وراه غيجي الخيرات والقلب يكون زين، راه غادي كلشي يتصلح بيدنا. حنا ولينا كنتفاجئوا، كنتقولوا الماء ما كاين، كنقولوا هادي ما كاينه، ولكن تيجي الله سبحانه اللي وتيصيفطنا رسالة وكيقول لنا ما تخافوش. وتنطلبوا الله سبحانه يدوز علينا هاد السوايع مزيانين، وفين ما عمرنا نكونوا مظلومين مع العجاج ولا الزلزال ولا البرد، نكونوا عايشين في واحد الجزيرة زوينة، في واحد المسيرة. والله يعفو على خوتنا فلسطين تا هما ياكلوا ويشربوا. ومبروك علينا هاد رمضان الحمد لله، المبروك اللي غادي يدخل رمضان الحمد لله، ويدخل بالخيرات وبالتيسير. ورمضان راه زين، والله يدخلوا علينا بالتيسير والسلامة ان شاء الله، والخير يكون ان شاء الله الخير مدفق، ويكونوا تا خوتنا الفلسطينيين يكونوا ياكلوا ويشربوا، ويكونوا تا هما يحز عليهم هاد الحرب وهاد القرطاس اللي كيدخل لهم في لحمهم، ما يبقاش القرطاس، ويكونوا تا هما مزيانين ورجعوا الحمد لله لبلادنا. حتى الصحراء دابا تتمر ولات الخضرة كتجي فيها استثمار، ولات تجي فيها الغلة، راه ما كانتش كتجي فيها الغلة، ولات دابا واعرة الخضرة اللي درتيها تتنبت تطلع واعرة. والبلاد ان شاء الله غادا في الخيرات من طنجه للقويره. ولينا كنشوفوا حتى الناس من الخارج كيجيو كيديروا الغلة، كيستثمروا في بلادنا في الصحراء، ولاو كتعجبهم الصحراء المغربية وكيجيو كيستثمروا وكيديروا المشاريع. وعجبنا هذا الشيء بزاف، عجبنا هذا المشروع، عجبنا الحمد لله. والله يحفظ ولادنا المغرب، الله يحفظه ويحفظ كاع المسلمين والعرب، والله ينصر سيدنا، الله ان شاء الله نكونوا بخير، والله ينصر ملكنا.